مدينة الرباط. فرقة الدراجين المتنقلة في جولة معتادة للأماكن العمومية وأماكن توافد السياح والأماكن التي تشهد تعدد مظاهر الإجرام والسرقة والنشل والخطف. بطاقة التعريف. ملي تقديتيها مولف كتكون ديما طيبين. هي كتحرك في الاماكن العمومية اللي كتعرف كثافة ديال المواطنين اللي كيتحارب جميع انواع ديال الاجرام، كذلك الظواهر الاجتماعية. استحدثت هذه الفرقة لخلق شرطه القرب في الاماكن التي كيصعب فيها مع السيارات النجده باش تتحرك بها بشكل ايجابي والقيام بدورها. فرقه الدراجين المتنقله احدثت مؤخرا وتضم كدفعه اولى 12 عنصرا ينقسمون الى 6 دوريات. لكن ممكن شي نجده واحد ايقاف واحد الشخص مشبوه فيه على مستوى ساحة العدل. بالنسبة للدراجات الهوائية الدور ديالها ما كينحصرش في الشارع العام وفي الطرق الرئيسية، بل كنستعنوا بها حتى في الاماكن اللي كيصعب عندنا يدخلوا لها السيارات ديال النجده والدراجات ديال النجده. نعطيك المثال في حي الرياض، محج الرياض ما كاينش l'accès ديال السيارات وديال الدراجات، كنستعنوا بالدراجات الهوائية اللي عطاو واحد النتيجة ايجابية تما، حاربوا جميع الظواهر الاجتماعية والدائره ديال السرقات بالنشل والخطف والاجرام والجريمه باكملها. احدثت فرقه الدراجين لسهوله تنقلها ولسرعه تدخلها، وقد تم تدريب كل هذه العناصر بهولندا.